لهم نحن معكم رغم الحصار، نحن والنصر للمقاومة. عاشت فلسطين. والنصر للمقاومة. الشهيد حبيب الله. عاشت فلسطين حرة. القدس الشريف، وإنها ثورة ومقاومة. قبل الخوض في الكلمة نقول ونجدد ونذكر كل دول العالم، نحن كجزائريين مع فلسطين ظالمة أو مظلومة، وبالأخص كأسرة دفاع نحن في إطار دفاع على حقوق الإنسان، فنندد بكل الجرائم التي تنتهك أو تنتهك في حق الفلسطينيين وقطاع غزة. فالقانون الدولي الإنساني يجرم من نوع هذه الجرائم. ما تشهده الساحة الفلسطينية هذه الأيام هي تأكيد لغطرسة الإسرائيلية على جميع قوانين واتفاقيات الدولية. انتهاكات يومية ضد الفلسطينيين يؤكد أن إسرائيل أو الكيان الصهيوني يعيش حالة الحيوان المصاب، ما يؤكد على زواله في القريب العاجل إن شاء الله. وقفنا اليوم وقفة تضامنية مع قطاع غزة وفلسطين عامة، تنديدا لجرائم الصهاينة وسياسة التهجير التي تنتهجها باستعانة مع الدول الغربية والتخاذل العربي. نحن كجزائريين نرفض هذه السياسة، نرفض هذه الإبادة، نرفض هذا التخاذل العربي، ونقول لفلسطين كما قالها زعيمنا الهواري بومدين، نحن مع فلسطين ظالمة أو مظلومة.